أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله. سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.